السلام عليكم l'équipe. هيا قلت لكم غادي ندير لكم كل شيء درجه درجه. شوفوا السلطة ما شاء الله تبارك الله، والله تقولي تحفة نصور معاها. شوفوا l'équipe ما شاء الله، هذه السلطة. نوريكم الحريره، هاي الحريره وجدت. سمحي لي اختك، ها هما اللي ديك الشرموله، شرموله تاع الانسان. ها هي تحضيرات سيرام عندك تحفة، لوحة كل نصور معاها يا l'équipe ما شاء الله تبارك الرحمن. ها جيت نوريكم هنا غنديرو لنا اللحم normalement. ها هي l'équipe، لا البرقوق ها هو، راهم عاد ما داروش الاخر. ها هي ليمونات الماء راهم يدفعوا. خالتي جميلة راها ترابي في الاخر، اللي يعطيها الصحة ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يعطيها صحتها ان شاء الله وصحة بنياتها ان شاء الله.